السلام عليكم البنات وخوتي العزاز، كديروا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير وان صحة جيدة. اليوم جبت لكم طريقة تحضير حلوة ديال البطاطا، كتجي هشيشة وخفيفة، المذاق ديالها زوينة زوينة بزاف وبنينة. غادي تعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعيل جرس اللون الاحمر وخليوا like اكثر وكتبوا لي commentaire كي جاتكم حلوة ديال البطاطا، طابع ديال البطاطا. غادي نعطيكم المكونات وطريقة تحضير ان شاء الله. نبدا على بركة الله. بسم الله. عندنا كيلو الدقيق ديال الحلويات حسب خليط، جوج كيسان زيت نباتية، جوج كيسان سكر سنيدة، جوج كيسان كاوكاو محمر مطحون. ممكن تعوضيها نتوما اللوز ولا القرقاع اللي بغيتو ولا الجنجلان. عندنا بودرة كاوكاو، جوج خميرة الحلويات، وجوج vanille، جوج بيضات، زبدة مارغرين وملحة. وانتم زبدة اي زبدة كتعملها انتم حلويات، انا كنستعمل دائما مارغرين، زبدة مارغرين. هذه هي المقادير. نخليكم المقادير مكتوبة بالعربية. غادي ندوزو الطريقة. بسم الله. اولا غادي نضيفو زبدة مارغرين، نقطعها على شكل مربعات بهذه الطريقة. تبعوا معنا من الاول حتى الاخر. غادي نضيفو سكر سنيدة. انا درت هنا جوج كيسان ديال سكر سنيدة. غادي نضغطها بهذه الطريقة مزيان. جوج كيسان زيت نباتيه. غادي نخلط مع بعض. غادي نضيف جوج البيضات وملحه، جوج vanille. نتوما اي نكهة اللي بغيتو، ديال البرتقال ولا الحامض، اي اللي بغيتو. غادي نخلط كل المكونات جيدا بهذه الطريقة، وغادي نضغطوا على هذيك الزبدة بشوية بشوية حتى تذوب بحال الكريمة. صافي بدات كتذوب الزبدة بشوية بشوية. وغادي نضيف جوج كيسان ديال كاوكاو محمر مطحون بالقشره ديالها. غادي نجمع بشوية بشوية حتى تذوب الكريمة كما قلت لكم، حتى ولا كريمة ما تبقى فيها الحبيبات الزبدة. صافي جمعت الزبدة ما بقات فيها بزاف. غادي نضيف الدقيق الحلويات ديال الحلويات. انا درت هنا كيلو، نتوما على حسب خليط. جوج خميرات الحلويات. غادي نديرو بشوية بشوية حتى تجمع الخليط ديالنا. انا درت هنا الحلوة double، فيها جوج كيسان ديال الزيت وجوج كيسان ديال السكر سنيدة. الا بغيتو نتوما غير واحد، غير كمية قليله، ديري كاس ديال الزيت وكاس سكر. المهم نتوما على حسب. انا نخليكم المقادير مكتوبة العربية تحت الفيديو. انا درت هنا ال double بتعطيني الحلوة كمية كثيرة. صافي درت انا كل الدقيق ما بقى فيها والو. انا درت انا كيلو، عطاتني العجينة كثيرة. غادي ندلكها مزيان بهذه الطريقة. صافي بارك على هذه العجينة ديال الحلويات. صافي بارك عليها. غادي نقسم على جوج بهذه الطريقة. وحده غادي نخلي العجينة بيضاء، واخرى غادي العجينة ديال بودره كاوكاو. انا درت انا غير شوية ديال بودره كاوكاو، ما بغيت تكون بزاف زعما مغلوق، تكون مفتوح شوية. الا بغيتو نتوما بودره كاوكاو مجهده ديروا نتوما جوج، انا درت انا غير وحده. صافي غادي ندلكها مزيان باش تجمع داك مع بودره كاوكاو. صافي بارك عليها. انا خليت العجينة شوية 5 دقائق ونرجع معكم ان شاء الله. صافي غادي ناخذ ديك العجينة البيضاء هي الاولى. غادي ندير كرات صغيرين. الا بغيتي نتوما كبار ديروها، انا درتها صغيرة حتى درت جوج خميرات الحلويات باش ما تنفخش، ما تكونش كبيرة. درتها من الصغيرة باش يجيو زوينين. الا عندكم الميزان نديرو طاولة 7 ولا 8. انا عندي الميزان قلت بلاتي غنديرها غير ديا صافي قدامكم عادية. صافي غادي نكمل هذوك الكويرات الصغار ونرجع معكم ان شاء الله. صافي عندنا السكر السنيدة وواحد vanille. من الاحسن نديرو نتوما واحد ديال البرتقال، حتى هي كتجي زوينة بنينه. تاع ال vanille كتجي زوينة، الا درتيها تاع البرتقال كتجي غزاله النكهة ديال البرتقال. صافي غادي ندير كويرات، تبعوا معنا من الاول حتى الاخر. غنعطيكم نوريكم وحده. درنا كويرات، درنا التابع مع السكر السنيدة باش ما تنتقط العجينة. عندكم تلاحظوا معنا الصورة كتجي منظر ديالها زوين بزاف. الا كنتو نتوما هاد التابع كتنتق العجينة ديروا الدقيق، ما ديروش بزاف الدقيق. انا درت لها السكر السنيدة، ولكن من بعد كتنتق العجينة درت الدقيق، ولكن ماشي ديما. صافي هي كملت العجينة ديك اللي درت الدقيق اللون ديال الابيض. دابا غادي نديرو العجينة الثانية اللي فيها بذر كاكاو، حتى هي غادي ندير كويرات صغار نفس الطريقة الاولى. غادي نكملوا داك اللي باقي ونرجع معكم ان شاء الله. كنتمنى تعجبكم هذا الفيديو، ديروا like وكتبوا لي commentaire. ديروا وليداتكم وعائلة ديالكم. هاد الحلوة زوينة بزاف، فيها الكاكاو الريحة ديالها زوينة بزاف. صافي البنات هي كملت العجينة، وغادي ندير السكر السنيدة مع vanille، وغادي نضغط على دوك الطابع ديال البطاطا معروفة، او الطابع ديال الحلويات ديال البطاطا كتباع من عند الحلويات. انا درت انا ديال البطاطا كتجيني ساهله. صافي غادي نضغطها بهاد الطريقة نفس الطريقة الاولى، وغادي نكملو ونرجع معكم ان شاء الله. صافي البنات هي كملت اللي درت كلشي. العجينة الاولى فيها البيضة، والعجينه فيها البيضة الكاكاو، درنا فيها الطاوه، درنا خرج لكم كثيرة تبارك الله، وريتكم قدامكم. فيها الطاوه كبيرة وفيها الطاوه صغيرة، المهم خرجت كمية كبيرة تبارك الله. صافي غادي ندخلها الفران، خلاص حتى تطيب على خاطرهم، نرجع معكم ان شاء الله. انا كنت على الفران شوية قليله هادئة، ما كنجهد الفران ناديه حلوة ماشي بحال الخبز ولا شحال. كندير شوية ديال تنقش شوية ديال الفران وكنخليها تطيب على خاطرهم. ها هي خرجت من الفران، ها هي طابت دغيا، كطابت ربع ساعة على حسب الفران ديالكم. درت حيت الفران ناقصه شوية باش ما تحرقش بزاف الفران. صافي هي طابت كتجي هشيشه، انتما كتلاحظوا مع الصورة ديالهم المنظر ديالهم زوين بزاف. صافي غادي نعمرها في الطبسيل. كنتمنى ديروا like. غادي نوريكم وحده، نوريكم الداخل ديالها، الشكل ديالها كتجي هشيشه وخفيفة، المذاق ديالها مزيونه بنينه، ما غاديش تبعوا منها. غادي تاكلوا جوج ولا ثلاثة ولا أربعة اللي عجبكم. هانتوما كما قلت لكم غادي نوريكم من الداخل ديالها كتجي هشيشه وخفيفة. ديروا like وكتبوا لي commentaire، بالصحة والراحة.